طبر رانشا قدو شاشا قدو إسني الآمنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وبعد هردفتوني بيجي شيخ علي موسى بيجي نساء خدراني سنة وانجلا قبتيف أسمان بيجي هاري خناك هردفتن بيجي قبون أبا بيجي سن هردفتو تا قبو جاما خناف دفع بدا قبا اسنين جنة خرا خنرت سفسان أكد ليدن بيجي هاري أمان تنبانا مخانا دفتني قابسو ولا دبيني دفتني بيجي خنا أو إسو طبر رانشا قدو شاشا قدو إسنين الآمنا خنافو ميشيني وانجولا لغاية شيخا. السلام عليكم. أكا شيني خيجيغا غاري سيني دامني خيري رئيسين كجلچني الدالو على الخير كفاعله نمني غاري رك كجلچ كنما في دلغتي جزاء كسي والقطار كتن جچودا جرا بيجي غبون ورا هردفتوتا سنغبو وانتيف اما دفادا هارو بنمي خنا ججيردا akkana jechuudha dhaamsi sheekhaa sun dhaamsa sirriiti jaatu marraa muraadha hanga sa waliin gaa akkanaan jaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullah.